السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة ومن قناة أثاث ثقة ومن محل أثاث ثقة. خاوتي اليوم جبنا لكم modèle Golden خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه، اللي خرج تحفة ما شاء الله خاوتنا. يحتوي على 4 portes coulissantes، le lit تاعو 1.60 90، coiffeuse تاعو بيرو خاوتنا بزاف شابة avec le pouf ديالها خاوتنا، اضربوا فيها لمحة. toujours en hêtre خاوتي كيما راكم تشوفوا، très bien fini في ال hêtre خاوتنا، ما نحكيلكمش، يعني ما نحكي لكمش خاوتي، صدقوني غير تحفة، راكم تشريو في ال hêtre خاوتي. نبداو نوصفو لكم في l'armoire تاع la chambre Golden هذه خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، تحتوي على 4 portes coulissantes، فيها les petits carreaux fumés كيما راكم تشوفوا. عندكم هاد ال design خاوتي في الوسط miroir، يعني بزاف شباب. درنا لكم un petit carreau هادوما هنايا خاوتنا. نروحو directement خاوتنا la finition تاعها، بسم الله. كيما راكم تشوفوا finition تاعها خاوتنا تحفة ما شاء الله، يعني très très bien fini خاوتي. le haut تاعها خاوتي ما نحكيلكمش، عندكم deux spots هنا خاوتي كيما راكم تشوفوا. le haut تاعها خاوتنا، نهبطوا مع ال côté تاعها خاوتي تحفة ما شاء الله. finition خاوتنا عند اثاث ثقة راكم رايحين تلقاو صحة و finition و design. نروحوا le bas تاعها خاوتنا اللي مرفود على القاعة كيما راكم تشوفوا، تقدروا تسيقوا تحتو عادي. نروحوا الباب الايمن تاعها خاوتنا، يحتوي على deux carreaux fumés كيما راكم تشوفوا الفوق والتحت خاوتنا، très très bien fini وما شاء الله. finition ما نحكيلكمش خاوتي. نروحوا ال milieu تاعها خاوتنا، ال milieu تاعها مخدوم toujours coupe 45 خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه. finition toujours un petit carreau هذا ال biseau خاوتي 45 لتحت خاوتنا. الزجاج تاعها لداخل مخدوم l'incision خاوتي. وعلى اليمين واش كاين؟ على اليمين كاين على اليسار خاوتنا deux carreaux fumés خاوتنا كيما راكم تشوفوا. finition ما نحكيلكمش. ال poignées تاعها وليك خاوتنا كيما رانا خاوتي. بسم الله ندخلوا لداخل خاوتنا كيما راكم تشوفوا خاوتي، يعني فيها quatre étagères وعندكم خمسة دفات خاوتنا ترفد لكم اللوازم تاعكم ما شاء الله خاوتنا. ال bahut تاعها خاوتي multiplis، يعني تحفة و très très bien fini خاوتنا. درنا لكم الالومنيوم هنا في les étagères خاوتنا باش تجي finition تاعها ما شاء الله خاوتي. bon هاد ال côté خاوتنا على اليسار ندخلوا في ال milieu تاعها خاوتنا كيما راكم تشوفوا، صدقوني غير بحر ما شاء الله وترفد لكم و très très bien fini خاوتي. عندكم فيها la traîne في ال milieu تاعها، les étagères تاعها خاوتنا toujours بالالومنيوم خاوتنا. نروحوا للجهة اليمنى خاوتي، الجهة اليمنى تاعها خاوتنا ال poignées تاعها toujours هاو ليكم خاوتي كيما راكم تلاحظوا، هذا هو ال poignées ديالها وهنا هذا هو ال poignées ديالها في ال milieu تاعها. نروحوا خاوتنا واش كاين على اليسار؟ كاين على اليمين quatre étagères plus خمسة دفات و les étagères تاعها بالالومنيوم خاوتنا. finition ما نحكيلكمش و très très bien fini وتحفه ما شاء الله خاوتي. كنتو خاوتنا مع l'armoire، ان شاء الله تكون عجبتكم l'armoire. directement نروحو le lit تاعها اللي فيه 1.60 1.90 خاوتنا. ال petit dossier تاعها خاوتي كامل en hêtre كيما راكم تشوفوا. نروحو خاوتنا ال grand dossier تاعها مخدوم simili cuir marron على حساب la couleur تاعها خاوتنا، marron chocolat. l'encadrement تاعها كامل en hêtre وال capitonnage تاعها في simili cuir خاوتي. هذا le lit تاعها خاوتنا اللي فيه 1.60 1.90. نروحو la table de nuit تاعها اللي تحتوي على قاعدة en hêtre خاوتنا plus deux tiroirs خاوتنا les coulisses importation ما نحكيلكمش خاوتي، يرفد ما شاء الله خاوتي، مخدوم toujours بلاطي لداخل خاوتنا. نروحو لل coiffeuse تاعها، coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة ما شاء الله، style bureau خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها. تحتوي على 6 les tiroirs خاوتنا، قاعدة زجاجيه تاعها bronze، miroir تاعها خاوتنا على شكل V كيما راكم تشوفوا، فيها le pouf ديالها كيما راكم تشوفوا en hêtre toujours. الشكل الخارجي تاعها خاوتنا رانا وصفناه لكم، بيرو اللي تقعد فيها المراة تاع antique و bien خاوتنا، وال coiffeuse تاعها واسع. عندكم فيها خاوتنا les tiroirs، فيها six tiroirs خاوتي، 1 2 3 4 5 وهذا 6 خاوتنا. les coulisses importation خاوتي، ورانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خاوتنا. لا عجبتكم la chambre de Golden، السعر تاعها خوتي 22 مليون 800 مع النقل والتركيب، وال pack des 30 راهو ب 3 مليون خوتنا، اللي يحتوي على matelas des 30 sommier coffret porte-manteau pouf زوج مخايد ومسند، والنقل والتركيب خوتنا 48 ولاية. وما عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتي. سلام.